السلام عليكم، انا واسمني سامي وليد صوراي مليلي وحكيم صالحي. اليوم جيت décidé باش نهضر parce que الحكاية كبرت شوية وضرتني، ما نكذبش عليكم، وضرتنا بزاف وما نتمنى لحتى لواحد. في 2004 انا زدت، موراها même pas بعام والدي طلقوا للاسف، ما تفهموش. ثم الحضانة ولات ليما، عشت معاها حتى ال sixième. كي وصل ال sixième حبيت نروح لوهران. كنت نروح لوهران déjà من قبل، عجبني الحال تما مع فاميلتي. donc عيطت لبابا، عيطت لجدي، قلت لهم راني حاب نروح لوهران، ما قدرتش نزيد نقعد في Alger. الحمد لله رحت لوهران وقعدت تما 7 سنين. جبت ال BEM تاعي تما، جبت الباك تاعي تما، وكاع المدة تاعي تما. وبابا كان هنايا، كان حاضر que ce soit الدراهم تاع حوايج ولا دراهم تاع les cours ولا كلش، الحمد لله كان حاضر. كان même يجي لوهران وفاميلتي تما كانوا تاني حاضرين، كانوا يعاونوني في كلش. خوالي كانوا كيما خاوتي. الحمد لله نحمد ربي، المدة نحمد عليها ربي كاع حياتي. من بعد كي جبت الباك هبطت ل Alger، عاودت وليت عند بابا toujours، وقريت عام في la fac. عام هذاك درتو باش ندير les démarches، و les démarches هضرت تاني مع بابا، قلت له راح نحب نروح للخارج نقرا، تعاوني منا. قال لي ما كاش مشكل، راني معاك. donc الحمد لله درت les démarches و بابا خلص لي تاني l'école تما. واليوم ça fait 3 سنين من اللي خرجت من الجزائر. هادي غير باش نوضح الحكاية، نتمنى لحتى واحد، والله يعطينا العقل ويهدينا كامل. السلام عليكم.